خوتي المغاربة، أهلا وسهلا ومرحبا بكم. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير إن شاء الله. مرحبا بكم في قناتكم زاد ماروك. الحلقة ديال هذا اليوم: الجزائر تغلق أجواءها أمام فرنسا. السبب الذي جعل الجزائر تمنع تحليق الطائرات العسكرية الفرنسية فوق أراضيها. غادي نشوفوا السبب الحقيقي يا خوتي. المهم بزاف اللي كيقولوا بان هو السبب الحقيقي وهو الخروج ديال ماكرون على التاريخ ديال الجزائر. فعلا ماكرون خرج وقال بان ما كاينش شي امه اللي كانت سميتها الجزائر قبل الاستعمار الفرنسي، وكذلك قبل الاستعمار الفرنسي راه كان استعمار عثماني. ماكرون ايمانويل ماكرون رئيس فرنسا كيقول الحقيقه، وقال لهم بان داك التاريخ اللي كتقريوه اللي قريتوه عند الاجيال منذ 62 منذ الاستقلال ديال الجزائر بان راه تاريخ مزور، وكيخصكم تعاودوا له الكتابه بالعربيه والامازيغيه باش الاجيال اللي جايه من بعد يكون عندها واحد التاريخ صحيح. بعدا صبنهم مزيان. عاوتاني شي ناس كيقولوا بان هاد الصداع اللي نايض بين الجزائر وفرنسا حيت ماكرون راه عطى ميداليات لعند الحركه الحركيين في فرنسا. كذلك غادي نقول لهم لا كيجيب الصداع، ولكن ماشي هذاك هو السبب الحقيقي. دابا تبعوا معايا باش تفهموا السبب الحقيقي اللي نايض بين فرنسا والجزائر. خرج الاعلام ديال روسيا اليوم، هي اللي خرجت الاعلام في الاول، كتقول بان الجزائر تقرر غرق المجال الجوي امام الطيران العسكريه الفرنسيه. ومن بعد جات فرنسا خرجت حتى هي كتقول l'Algérie interdit le survol de son territoire aux avions militaires. خرجت كذلك الجزيره كتقول مصادر للجزيره وهي روسيا اليوم، هي اللي خرجت في الاول كتقول السلطات الجزائريه تمنع تحليق الطائرات العسكريه الفرنسيه في مجالها الجوي. وكذلك بقينا كنستناو فرنسا. ديك ساعتين فرنسا خرجت بالقرار اللي هو وكالة الأنباء الفرنسية اجونس فرانس بريس ديك ساعتين كتقول l'Algérie interdit le survol de son territoire aux avions militaires français qui empruntent d'habitude son espace aérien pour rejoindre ou quitter la bande sahélo-saharienne où sont déployées les troupes de l'opération Barkhane selon le porte-parole de l'état-major. كتسمى هنايا كتقول هاد لاجونس فرانس بريس ديال فرنسا وكالة الانباء الفرنسيه كتقول بان فعلا الجزائر غلقت الجو ديالها عند الطائرات العسكريه الفرنسيه. وكاين واحد الناطق ديال ليتا ماجور ديال فرنسا هو اللي قال هذا الخبر بان الخبر راه صحيح. المهم حنا بغينا الاسباب ديال هذا الشيء، ماشي الخبر راه صحيح ولكن السبب ديالو. دابا الجزائر بغات دابا تصدع فرنسا، المهم كتبين راسها بانها هي القوه الاقليميه في المنطقه وبغات تدير لها نفس العقوبه اللي دارت لعند العقوبه بين قوسين زعما عند المغرب، بغات زعما تاثر عليها شي حاجه وهي ما كتاثر والو، هي غير كتبلع على راسها. غادي تولي هاد الجزائر غتولي هي الرون بوين ديال المنطقه. المهم رون بوين عند الطائرات المغربيه ودابا الرون بوين عند الطائرات الفرنسيه. دابا فرنسا هي موجوده في مالي في داك عمليه بركان ضد الارهاب. كتسمى دابا الجزائر ما بغاتش تخلي الطائرات يوصلوا فوق الاراضي ديالها، يطيروا فوقها. دابا فرنسا الطائرات الفرنسيه تمشي على المملكه المغربيه، على اسبانيا، المملكه المغربيه، موريتانيا، ودخل عند مالي عادي. كتسمى غادي تكون واحد 20 دقيقه ديال الفرق في داك الرحله، ولكن ما غاديش زعما تاثر شي حاجه. وهذا الشيء هو اللي كتسماه الناس هبلوا. هاد الناس هبلوا مجبروا ما يديروا ضد فرنسا، ما عندهمش زعما شي ضغط قوي ضد فرنسا. خرجوا بهذا القرار هذا وكي زعما كيبيعوا عاوتاني واحد الحاجه عند الشعب الداخلي. المهم هذا الشيء كيعمروا به الريوس ديال شي ناس اللي كيتبعوا هذا النظام هذا، داك الكلاخ ديالهم بان حنا قوه وحنا قلنا عند المستعمر القديم الفرنسي بان الطائرات ديالك ما غاديش يفوتوا فوقنا. شنو كيقول لو كولونيل باسكال لاني اللي هو الناطق الرسمي ديال l'état-major ديال القوات العسكريه الفرنسيه كيقول ce matin en déposant les plans de vol de 2 avions nous avons appris que les Algériens fermaient le survol de leur territoire aux avions militaires français. Cela n'affecte ni les opérations ni les missions de renseignement menées par la France au Sahel. كتسمى هاد الصباح كانوا كيوجدوا واحد الرحله ديال واحد 2 طائرات
اما من فرنسا لمالي ولا من مالي لفرنسا، المهم ما قالهاش، واحد جوج رحلات. ومين مشاو باش يحطوا داك البلان دو فول، كتسمى جبروا بان الجزائر غلقت الاجواء ديالها عند الطائرات الفرنسيه العسكريه. وشنو كيقول هذا السيد هذا الكولونيل باسكال ياني؟ كيقول بان ما كتاثرش علينا لا في العمليه ديال بركان ولا كذلك في العمليه ديال المخابرات الفرنسيه اللي كدير فرنسا في منطقه الساحل. كتسمى ما كاين حتى شي حاجه اللي غادي تاثر علينا، المهم احنا خدامين ماشيين، خليوهم يديروا اللي بغاو هاد الحماق. هذا هو الكولونيل باسكال اياني، باش تعرفوه الناس اللي ما عارفاش بعد تشوف التصويره ديالو. ولكن شنو هو الحاجه عاوتاني اللي خطيره باش غادي نعرفوا السبب الحقيقي؟ جا ماكرون خرج بواحد واحد التصريح اللي هو خطير جدا، واللي كيبين شنو هي الجزائر وشنو هو النظام الجزائري. كيقول: Je ne parle pas de la société algérienne dans ses profondeurs, mais du système politico-militaire. كيتسمى كيقول لك ما كنهضرش على الشعب الجزائري في العمق ديالو، ولكن كنتكلم على النظام العسكري الجزائري. كيقول بان كي سي كونستروي سور سي 30 ميموريال. كتسمى هذا النظام الفاسد الجزائري تبنى علاش؟ تبنى على واحد تاريخ مزور، واحد كتسمى واحد عندهم واحد التاريخ اللي هما زوروه، داك الايديولوجيا ديال بومدين تبنى على داك الشيء هذاك. بوخروبا من جا وكيقول لهم كاين 1.5 مليون شهيد وحنا القوه الاقليميه وحنا كذا وحنا كذا، كتسمى تبنى هذا النظام هذا تبنى على واحد الحاجه اللي هي وهميه، على باز هي وهميه، عندها الاساس راشمه، تاريخ مزور، شعارات مخروقين ما عندهم الاساس من الراس، المهم مبني على الخوا الخاوي، كتسمى على الشعارات الخاويه وعلى تاريخ مزور. وكتسمى هذا النظام هذا راه ماشي زعما شي حاجه، زعما هو راه مبني على شي حاجه اللي ماشي هي، اللي ما عندهاش شي لساس قوي. وشنو كيقول اخر؟ كيقول on voit que le système algérien est fatigué, le حراك لا فراجيليزي. كتسمى السيستم راه عيا والحراك زاد رشالو الركابي. كتسمى دابا هاد النظام هذا راه خايف من الحراك، وهادشي ماكرون ايمانويل ماكرون اللي كيقولها رئيس فرنسا، كيقول بان السيستم الديكتاتوري العسكري الجزائري راه قريب يتنحى، وبان الحراك كيخصو غير يزعم شويه وراه غادي يحشلو رجلين ويطير له الراس. وشنو كيقول؟ كيقول جي ان بون ديالوغ avec le président Abdelmejid Hachakoum, mais je vois qu'il est pris dans un système qui est très dur. هنا هذه جمله خطيره. كتسمى ايمانويل ماكرون رئيس فرنسا كيقول عندي اتصال جيد مع عبد المجيد حشاكم رئيس الجزائر، ولكن هاد نفس الرئيس الجزائر راه في واحد السيستم اللي هو قاصح، اللي هو ريجيد تري دور. كتسمى شنو كتعني هاد الجمله هذه؟ كتعني بان عبد المجيد حشاكم راه كراكيز ديال الكابرانات الحقاق اللي كيحكموا موراه. كتسمى هو غير كراكيز، هو كينفذ، ما كيعطي لا اوامر لا والو. كتسمى هذا الرئيس هذا راه غير كراكيز بوبويا. كتسمى اللي كيحكم راه توفيق مديان الزار، المهم المجرمين الكبار اللي راهم مور داكشي هذاك الكابرانات فرنسا. باش تعرفوا اخوتي السبب الحقيقي ديال هذا الصداع اللي كاين بين فرنسا والجزائر، وما كاين لا القضيه ديال التاشيرات اللي نقصوا، ما كاين لا القضيه ديال الخروج ديال ايمانويل ماكرون على التاريخ، على عبر التاريخ، هو قال غير الحقيقه وراهم ما عارفينها. ما كاين حتى شي حاجه على هذا الشيء كامل، على داك الحركيين اللي عطا لهم الميدايه، اللي كانوا كافحوا مع فرنسا في الحرب بين فرنسا والجزائر في لا غير دالجيري. ماشي هذا الشيء هو السبب وهو كاين واحد الكتاب اللي غادي يخرج
في هذه الايامات الجايه اللي هو ربيع الارهاب الجزائري. دابا النظام الحركي الجزائري بغى يدير الضغط على فرنسا وبلع الاجواء ديالو غير باش فرنسا ما تخرجش هذا الكتاب هذا، حيت هذا الكتاب هذا فيه فضائح ديال النظام الجزائري، وهو اللي غادي تكون النهايه ديال النظام العسكري الجزائري بالاسرار اللي كاينين في هذا الكتاب هذا. حيت بزاف ديال الضباط هربوا لعند فرنسا لعند اوروبا عبر الدول عبر العالم، وهربوا بوثائق سريه وتجمعوا بيناتهم وكتبوا هذا الكتاب هذا. وكاين الاسرار ديال شكون اللي قتل قايد صالح، اسرار على العشريه السوداء، شكون اللي يدوم طليه بالدم، اسرار على الارهاب في الجزائر، شكون اللي خلق الارهاب في الجزائر وشكون اللي قتل فلان، وكاع داك التصفيات ديال الجنرالات وديال الضباط كل شيء كاين تما، وديال المدنيين كتسمى كاع ديك الاسرار ديال المافيا كل شيء كاين في هذا الكتاب هذا. ودابا المافيا ديال الجزائر بغات دير الضغط على فرنسا واستدعت السفير ديالها، ودابا كتبلع الجو ديالها عند الطائرات العسكريه غير باش هذا الكتاب ما يخرج. حيت الا خرج هذا الكتاب كتسمى نهاية النظام الجزائري. غادي يكونوا شي اسرار اللي غادي يخرجوا اللي الشعب الجزائري ما غاديش يتقبلوه، اللي كيسميتو كذلك الجزائريين غادي يقولوا كيفاش واش حنا الناس اللي كيحكمونا هما هادو، هما اللي قتلونا، هما اللي قزرونا، هما اللي داروا لنا هادشي كذا، هما اللي خلقوا الارهاب، هما كذا وكذا. ديك ساعتين الحقيقه غادي تبان، وديك ساعتين وكل شيء بالدلائل. كتسمى هذا الكتاب هذا فيه دلائل، كتسمى وثائق رسميه سريه ديال الجزائر، وكل شيء بالوثائق بكل شيء كتسمى. وهاد الناس هادو يقدروا يتابعوا في المحكمه الدوليه ضد اجرام الحرب. كتسمى هاد الناس هادو واجرام ضد البشريه، كتسمى هاد المجرمين ضد البشريه راه غادي يقدروا يمشيو لعند المحكمه الدوليه، المحكمات ديال لاي. ولهذا راهم خايفين وكيديروا الضغط على فرنسا، وبغاو دابا يبلعوا الاجواء ديالهم على الطائرات العسكريه الفرنسيه باش تشوفوا الحماق ديال هاد الناس، حيت راهم في انهيار التالي ديالهم. وهاد الناس هادو من كيكونوا في قرابي القفو كتسمى كيديروا نابورت كوا كي كيقولوا بالفرنساويه. شكرا لكم اخوتي على المتابعه ديالكم، والى اللقاء في حلقه قادمه ان شاء الله، والله يحفظكم.